سابقا فحنا les Algériens، الروسي مروان لاسي نسى خدمته وحلات له مع سمير طريبيطيط، بقاو يكونيكتي ويشوفوا في البلاد الكبيرة كاع في l'Afrique. ايارول. حنا les Algériens مسلمين ونصوم رمضان، بصح عندنا عباد uniquement. ما خديت والو. كاينين بزاف عباد اللي غلبهم رمضان على جال الماكلة، غير ينوض يبدا يشري برك. وصحاب ال marché يعرفوه يهبلوه بالسلعه. ارواح ارواح. عايش بسباس هذا طاجين زيتون. ارواح اللي تحبوا نتايا، ارواح كول. كملتوا لي بعد دراهمي، طابوني من يسخر تعرفوني، اعطوني هام دراهم هام دراهم هام دراهم هام لي، طابوني يتشهى تعرفوني. مسكينه مرتو كل ساعة واش يتشهى. وعلاش دير لي هكذا؟ شو هذا وين جبت لي السردين؟ حقها دركا درك طيبي لي. وكل دقيقة يولي الكوزينة. حتى ما يتريح، ولا ولسان ماهوش يريح كاع، ناقصها les épices، تقريلو شوفي راسو شوفي ناقصها. وليتي؟ شوفي نقول لك حاجة، بالك نلقاها مسوسه، تسحقها مجمره، تعرفيني بلي رمضان يغلبني، وبعدين نتقلق الطابله نقلبها. اسمح لي يا ربي. لاباس فيها. بيتزا ب les anchois، السناوي زود، طول اذان. الله اكبر. وعلاش طلعت ماني نايل؟ وغير يدم ياكل شوية ويرمي كلش. حرام عليك، هذا تبديع. débarrasser عليا، débarrasser الطابله، ارميها للزبل ولا صدقيها. كاينين عباد ربي يهديهم ينوضوا مشنفين يشرشيو للناس باش يفطروا، هذا كاع الدخان ومشتقاته. بيك تشوف فيا واسمك، علاش تحب دوك نفطر عليك؟ هذا الشعر هدايا، روح طاش دوك نفطر عليك، روح. بلا شبيه. ما انا نمشي normal انت تقيسني، اش انت دابا هكذا علاه؟ راني كاع، روح روح روح. شحال يحب سمير في الحومه. باقي نقصر معاه، روح فطور نقصر معاه. انا مهبول، ما لازمش تخلطوا فيا. الله اكبر يا لطيف. فطرتني. ما نقصر معاك. رمضان هذا روح فطور نقصر معاك. استنى عاد شو نهضر معاك. بصح مع الفطور يولي يحلل كي التوتو. الله اسمح لي. قول لي اسمح لي يا خويا. ها اسمح لي يا. باتت سهران في الليل مع صحابي، يا ودي درت حاله باش طيح. اصبر دقيقة جاني message. السلام عليكم خويا سمير، بمناسبة غدوة رمضان كريم، نتمنى لك يدوز عليكم الصحة. يا رمضان بزاف عيطي لي، لا bonjour لا bonsoir. يديزاكتيفي فيسبوك ويدير mode اخينا في المدينة والدنيا لعبت بينا. اتقي الله اتقي الله، خافوا ربي ما والو. يا ربي اغفر لي يا ربي. يما القميص. السلام عليكم. السلام. الله يبارك توبه يا. الله يبارك فيك. او ادري ما تصلوش. يولي يفتي على الناس. انا صايمين، دير الحفر رمضان. هاي طيب روح، اتقي الله، دير المسبح، اتقي الله، ريحه لا لا، اسمع الاخ. يدير سواك في بلاصة dentifrice، bien sûr الغض البصر، النظرة الاولى. استغفر الله استغفر الله، استروا روحكم استروا روحكم. يولي يحوس على مقرق مليح ويشقى عليه على جالو يديبلاصي. مرحبا خويا. مقرق مليح. بوزري الشيخ رفيع. مالا صوف الاولى مختار. بربي ان شاء الله. après رمضان العودة، بصح كلشي يتبدل. انا جاي ها تليفون. الو oui. شنو خطبوه؟ غير ما في الصمد عام complet، شهر برك قسمه انتم نعاودو نولو كيف كيف انا وياك. كاينين عباد ما يغلبهمش رمضان، ينوضوا فرحانين ناشطين، حاجة ما تجينيهم، غير شوية يعطش. يهبل الناس كاع اللي يلقاهم مصروعين. هذا لازم تكونوا heureux، لازم تكونوا فرحانين، لازم تكونوا شكون هكذا شوية رياضي، شوية نشاط. يما وين يما وين قصتك؟ قصة الطفلة ماشي قصة الطفلة. بصح الطفلة هي شابه وهي تضحك وهايله بابسيشه. ما وجعتهاش راهي تضحك. انا الحمد لله والله ما يغلبني رمضان. نحب نتالب عباد اللي مدوخين كيما نتوما. وهذه بردانه احكي لي. توجع. انا ما نتكيف، ما نشم، ما نسقهوى، ما ندير والو، نعطش برك. الله اكبر الله اكبر. اشهد ان دايما en forme، بصح يعطش شوية برك، شوية بزاف. هذا من الناس اللي ياخذوا congé في رمضان، يولف ال rythme تاع منوض الصباح. يا اخي رقدني يا يما. يموت على كرشو ويخاف من الوقت بزاف. normal يا اخي. اسمع، كي اذن الاولاني وانا مازال ما كملتش كاسكروت تاعي يا اخي، نقدر نزيد نكمل ناكل. او اذن deuxième، مازالت لي شوية برك بنانه وزبيب، normal يا اخي. لا يقول لا اله الا الله يحبس كلش، ما نشربش الماء تاني. عباك داروها بالعاني الدولة تاعنا، زادوا لنا نص ساعة سمعت بها. قال لك عباك لازم حتى يجي الابيض من الاسود. السر وهذا هو الصح. نرقد نرقد. والوعره كيما يفيدش فيه ال sirop وينوض على الوحدة. ال sirop هذا دار والو، هذا ال sirop هذا عاد دوك كيفاش راح نجوز نهار انا. مسكين يعصر روحه ويبدا يتقلب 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 حتى يطير عليه. بزاف سوايع. وعلاش ما شربتكش البارح؟ وفيها الصوت، فيها الصوت قلب اللوز. وعلاش ما شفتوش البارح؟ شحال الساعة شحال الساعة شحال الساعة؟ 4 غير 4 اللي طارت. القطايف القطايف. علاش ناكل غير كاسكروت؟ يا ربي علاش شحال مازال شحال؟ 4 غير 4 ما نحملش، نروح نقرا بعيد. واش كاين؟ تاكل رمضان. يجيبوا زبايب بالسفر فوق 80 كيلومتر افطر. شوف ربي سبحانه واش يقول لك: من كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر. تحرش بيا؟ علاه؟ وين كنت مسافر؟ منين انت؟ تيفازا بيتزا هادي تيفازا فوق. تحرش بيا هو. انا جاي مورقله normal 50 degrés انت. ولا كي يعطش ي profiter كي يتوضا. الله بارد يشهي. اللهم اني صائم انما سقاني الله. يا وكل شيء بالنية. كاينين بزاف عباد جايبينها من الجول للجول، يجيب صبوحي غير باللعب، دومين، كارطا، loup-garou، تشكتشيكا حتى 9 تاع الصباح. يدخل البيت يزيد يغلق على روحه وي connecter. هذيك هي لازم يرقد. لي déranger ني نفطر عليه. à ne pas déranger en méchant. خلعتنا حبيبي. 5 دقائق بالاذان ينوض. رمضان تاع هاد العام والله ما حسيت له كاع. شبيهم كاع مصفارين. شعب مطوش كامل. الله يعطيه بركة رمضان تاع هاد العام. bien sûr ما تحسلوش. صحة رمضانك خويا. شبيك انت؟ تاكل رمضان نتايا؟ انا تستنى معايا كلش انا. شوف يا اول يقص الملح، عارفين يتقلق. سحق الملحة سحق الملحة. السلام عليكم، j'espère que عجبتكم vidéo. Merci beaucoup. ماذا بيكم t'abonner وتعاونونا parce que حنا نبداو à zéro. زنقه كريزي officiel هذه هي، كاين فيها غير رمزي وسمير. دور ربي ان شاء الله.